السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة ديال تكنو جاي. اليوم غادي نشوف واحد توتوريال صغير في فوتوشوب لايت روم. في هذا التوتوريال غادي نشوفوا كيفاش غناخذ واحد التصويره ديال القمر اللي كنت صورتها شحال هادي. التصويره اللي بار ديفو في لاباراي كتخرج ناقصه وباهته. حنا غادي نعطيوها شويه د الروح باش تبان تصويره حقيقيه ولا تبان احسن من التصويره الاصليه. هنا كيبقى حقيقيه ولا ماشي حقيقيه كيبقى اختيار شخصي ديال كل واحد فينا. احنا غادي نبداو التوتوريال دابا. انا اول حاجه غنديرها ندخل الكارت ميموار ولا الكلي يو اس بي اللي داير فيها لا فوتو دابا، وغادي نمشي نكليكي على امبورتي او لا هو كيديرها راسو بعض المرات. صافي مزيان. هنا هو ديتيكتا لي كاع التصاور اللي كاينين. انا غادي نديكروشي كاع داكشي اللي ما عندي به غرض، وغادي نخلي غير فوتو ديال لا لون. المهم هما كاينين جوج ماشي مشكل. دابا كتجي كدير امبورتي، كنتسناو شويه كي امبورتي لي فيشي. صافي مزيان. دابا كنشوفوا انه هنا عندنا جوج ديال التصاور هنا وهنا، وكنشوفوا من التحت. ولكن حنا دابا الخدمه اللي بغينا نديرو بغينا نبداو نقادو لي كولور، نقادو المسائل كاملين. اول حاجه كنديروها كنجيو نكليكيو على ديفلوبمون. انا باغ ديفو كدير لها افيشاج افون ابري. هو دابا لافيشاج باغ ديفو ديالها هو هذا. انا غنجيو هنايا غنبقى نكليكي. صافي دابا هنا عندي لافيشاج افون و ابري باش نقدر ملي تكون دير لي ريغلاج ديالك تشوف داكشي كيفاش كيولي. التصويره هنا ماشي شي حاجه اللي انتريسونط. عندنا بزاف ديال لي زون اللي هما كحلين ما عندنا بهم غرض. حنا اول حاجه غادي نديرو غادي نغوكادريو التصويره. كنجيو لهاد لوتي غوكادري اي رودريسي اللي تقدر نديرو الا وركنا على لا توش ار. فوالا دابا الا جينا من القناه كنقدروا نغوكادريو ونحافظوا على الغابور بين الطول والعرض ديال التصويره. حنا ما عندنا غرض بالجناب كحلين دونك فوالا نقادوها مزيان. صافي ملي كناخذوا العبار اللي بغينا كنجيو نكليكو على هاد غوكادري. سي بون هاي دابا ولات مزيانه. دابا غنجيو نكليكيو على افون ابري. مزيان. دابا لا لون شاده لينا بارتي كبيره من التصويره. الا رديتو البال مع الضوء ديال المدينه كيبان داكشي شويه مايل لورانج. نقدروا نريغليو هادشي ما يسمى بلا طومبيراتور ديال لي كولور. تقدر تريغليها من هنايا مانيوالمون. شتي كيفاش كتحول. اولا نقدروا نجيو هنا نديروها اوتو. هو السيستم نفسه كيقلب على كيفاش ممكن نورمالمون خاصها تكون التصويره وكيدير ريغلاج ديالو اوتوماتيك. هنا انا بالنسبه لي عطاني اوتوماتيك، عطانا ريغلاج اللي هو مزيان. انا ما غنمشيش نقلب على اكثر من هكا، عجبني. دابا غادي نكملو. هنا عندنا كورسور ديال ليكسبوزيسيون. هنا كتشوف بحال تقول ليكليراج جلوبال. الا مشينا بعدنا بزاف كيبداو بانوا الديفو لي ديفو هنايا. هاد لي بارازيت ما عندنا ما نديرو بهم، والقمر ديالنا تحرق. غادي نرجع. نقدروا نقادو نزيدو شويه من 0.33. بالنسبه ليا مزيانه، ماشي شي حاجه كثيره وفي نفس الوقت ما معيقاش. دابا غادي نجيو للكونتراست نجرو ونشوفو داكشي كيفاش كيولي. بون ماشي شي حاجه. انا غنجيبها هنا ل 63 تقريبا كتبان ليا مزيانه. اوت لوميير. اوت لوميير هو لي زون اللي كيكون فيهم الضو بزاف كنزيدو نضويهم اولا نزيدو نظلموهم. نقدروا نزيدو واحد شويه باش القمر يبان مضوي اكثر. بركه بالنسبه لي هاد شويه راه كافي. اومبر هادو كاع لي بارتي اللي فيهم الخيالات في التصويره نقدروا ناكسونتيهم الا نقصناهم على الاخر. هنا شويه لي بارتي اللي هما شويه صومبر بداو كيبانوا ولكن ما كافياش بالنسبه ليا. هنا نقدروا نريغليو لي بلون. ما عجبنيش. نجي نكليكي هنا نطابي زيرو باش نرجعوا لا فالور الاصليه ديالو. دابا لي نوار نقدروا نقادهم بحال هكا. دابا التصويره ولات مزيانه بالنسبه ليا. بون ولات شويه باسله. انا هكا بانت ليا مزيانه. دابا هنا كنبداو نقادو لي ديتاي ديال التصويره. هنايا تيكستور بحال كنقادو دوك لي بتي ديتاي. هنايا الا شفتو الا ردينا حتى الاخر على اليسار كيولي فلو.
الا ردينا حتى الاخر على اليمين كيولي واضح بالزايد. انا هكا بانت لي مزيانه، ولكن اون فوا درناها بدو كيبانو الديفوات. مثلا هنايا واحد لا فرانج اللي هي خضراء ما كانتش في الاول، مي ماشي مشكل، هادشي كله نقدروا نريغليو من بعد. دابا كنجيو لكلاغتي. لا هنا كنزيد بحال كنزيدو ناكسونتيو لي ديتاي الصغار. دابا التصويره ولات كتبان ليا ان بتي بو بلو ديتايي. هنا كنشوفوا هاد لي بوين بيضين اللي هما ما كانوش كيبانوا مزيان، هما هنا كاينين ما كانوش كيبانوا مزيان، هنا سون بلو مي اون فالور. هنا كنجيو هاد فيبرونس ما كيعجبنيش نبقى نلعب بها بزاف، كديناتوري الالوان. غنجيو ساتوراسيون هو ريغلاج ديال بين قوسين كما كنقولوا الجهد ديال الالوان. نقدروا هنا انا بالنسبه لي فوتو ديال لا لون ما كنبغيش كثره الالوان، الا كثرنا منهم هكا كيرجع اللون غالب عليه ديك لاطانت اورانج اللي كانت في الاول. انا كنفضل نقص منها قد ما نقصي قد ما لا فوتو كتميل نوار بلون. انا مبغيتهاش كاع تميل نوار بلون، بغيتها غير شويه نقصوا منها الالوان. الا شفتوا انا هاد لا فرانج اللي كانت خضراء بدات كتمشي، مي مازال ما سالينا. هنا عندنا ريغلاج اللي كيكون ريجيونال، يعني مثلا كل وحده من هادو كتريغلي غير اون بارتي في لا فوتو. بحال مثلا هنا عندنا الكورسور الاول اللي اوت لوميير، الا ردينا البال ملي كنحركو ماشي لا فوتو كامله كتموديفيا، ولكن هنا عندنا غير لي بارتي اللي فيهم لي لوميير طالعين بزاف. الا كثرنا الا طلعنا حتى الاخر الا شلنا هنا كتولي كتبان عاوتاني ديتاي فوق القياس، ما كتبانش ناتوريل، مي لي في انا بيرسونيلمون عجبني، غادي نخليها بحال هكا. هنا غنجيو لي طون كلير. لي طون كلير هما كاع لي بارتي اللي هما بلوز موان كلير في لا فوتو، نقدروا نزيدو ولا نقصوا منهم. انا حتى ريغلاج فهادشي ما عجبني في هاد لا فوتو هادي، كنقصو ما كيبقاش مزيان، كيولي عاوتاني كيبان شي حاجه لا علاقه. كنزيدو بزاف كيبدا داكشي يتحرك. غادي نخليه في الزيرو ونديرو اونطري. هنا لي طون سومبر، هنا كنلعبوا على لي بارتي اللي هما سومبر في لا فوتو، كان سوا ناكسونتيو الكوتي سومبر ديالهم ولا نقصوا منه. انا بغيت نزيد ناكسونتيو باش نزيد واحد ليفي دراماتيك في القمر. دابا كتبان لي با مال. غنجيو لي زومبر. هنا لي بارتي اللي هما سومبر بوحدهم في لا فوتو هما اللي كيتبدلوا الا شفتو. غنخليها هنا نقص منها غير شويه، بارك عليها. كتبان ليا با مال الا قارناها مع الاولى، كاين فرق كبير. المهم هادو دي ريغلاج اللي في هاد لا فوتو هنا ما كنحتاجوهمش، نديرو توتوريال اخر ان شاء الله وغادي نوريكم اش كيصلحوا. هنا عندنا لا بارتي ديال لو تريتمون ديال لو بروي. هاد لو بروي نوميريك هو دوك لي بتي بارازيت اللي كيكونوا ملي كتكون عندك اون فوتو اللي هي مصوره في الظلمه. اون جينيرال كيكونوا دي فوتو اللي فيهم كلكو بارازيت. لي تليفون ديال دابا كيديروا خدمه مزيانه باش يحيدوا هاد لي بارازيت، مي كيكون لي في ماشي ناتوريل. هنا نقدروا نلعبوا عليهم. كاين جوج ديال الانواع ديال البروي نوميريك، كاين بروي دو لومينونس و لو بروي كروماتيك ولا بروي دو كولور. هاد لو بروي كروماتيك هو اللي كيكون بزاف لي بارتي اللي كيكونوا مظلمين بزاف. الا كانت مثلا السما كحله، الا زوميتي على التصويره كيبان لك دي بوين فيهم الالوان، يقدروا يكونوا زرقين حمرين، اون جينيرال هما الالوان اللي غالبين عليهم. هنا كنجيو لهاد الكورسور هذا ديال الكولور وكنجروه حتى الاخر الا بغينا اليمينيو داك لو بروي كروماتيك. المهم هاد التصويره اصلا ما فيهاش لو بروي كروماتيك، يعني ما غيبانش الفرق. وهذا لومينونس، هادوك لي بتي غران دوك النقيطات الصغار اللي كيبانوا لك هنايا، هنا فين كنلعبوا عليهم. الا بدينا نحيدو فيهم اش كيوقع؟ التصويره كتولي ليس بحال مرسومه بصباغه ديال الزيت. هي كتصلح باش انك تحيد دوك لي غران صغيورين، ولكن الثمن ديالها هو انك كيمشيو لك لي ديتاي الصغار ديال التصويره. انا ما كيعجبنيش كاع انا نخدم بهذه، كنفضل نخليها في الزيرو واخا كاين داك لو غران، ولكن كتبقى لا فوتو ناتوريل وكتبان بحال شي تصويره قديمه مصوره باباري ديال الفيلم. وهنا كاينين دوطخ ريغلاج اللي ما غنحتاجوهمش دابا، هادو غنحتاجوهم في دي فوتو اخرين ان شاء الله. المهم غادي نشوفوا هادشي في دي توتوريال قراب ان شاء الله. المهم ها هي التصويره دابا سالينا منها، بغيت نونجستريها.
لايت روم ملي كتسالي من التصويره ما كديرش فيشي انغوجيستري بحال فوتوشوب، كيخصك دير فيشي اكسبورتي هنا. ولكن الفرق بيناتهم انه ملي كدير اكسبورتي ما كي انغوجيستري الفيشي القديم، يعني يعني الفوتو القديمه كتبقى محافظ عليها. ملي كدير اكسبورتي كتحافظ على الفوتو القديمه وكيدير لك فوتو جديده، يعني كتكون عندك الفيرسون الاصليه بلا ريغلاج ولا حتى شي حاجه. نهار بغيتي ترجع ليها مثلا وربما بان لك انه ديك لا فوتو هاد الريغلاج درتي ما عجبكش وبغيتي تعاود تقادو بطريقه جديده، ممكن. دونك هنا كنجيو نديرو اكسبورتي. هنا عندك دي زوبسيون، سواء كتلوح لا فوتو نيشان في البيرو، طريقه سهله ولكن بالنسبه لي ما كنحملهاش، اولا كندير مثلا دوسيي ميزيماج الا بغيتي داكشي يكون اورغانيزي. هنا كيقول لك واش ديرها في ان سو دوسيي ولا لا، يعني كتكري دوسيي خاص بهاد لا فوتو اولا بهاد لو بروجي كامل اللي انت خدام به. كنجي هنا الدوسيي غادي نسميه مثلا لون مزيان. هادي فيشي اكزيستون، الا كان عندك فيشي قديم عنده نفس السميه دوموندي كونساي هنا قبل ما يدير اي حاجه يسولك واش ترونومي واش هادي واش هادي. هنا الا ما كوشيتيش هاد لاكاز لا فوتو غيكون عندها نفس السميه ديال الفوتو الاصليه. سينو الا بغيتي تكون داكشي اورغانيزي كدير كتكوشي هادي، كتجي هنا وكتختار لي زوبسيون سوا لا دات او لو نون دو فيشي باينه هادي كيكون دونك لا دات بلس السميه الاصليه، اولا غير السميه بلس اون سيكونس هادي ملي كتكون خدام في بروجي فيه بزاف، اولا غير لو نون دو فيشي بنفسه، ولا ديرو نون بيرسوناليزي دي اللي كتعجبني انايا. وهنا كطابي اللي بغيتي، مثلا كدير لون مثلا، اولا ديرو بغيت نبدل ندير مون مثلا. كتسالي كتجي كدير اكسبورتي. مي قبل ما نديرو اكسبورتي غنهبطو هنايا. هنا عندنا لي ريغلاج ديال الكاليتي ديال ليماج وديال لو تيب دو فيشي. هنا كتختار لو تيب، واش بغيتي دير جي بيج فورما كدير ديستركسيون ديال لي ديتاي صغار مي كتبقى فيشي صغير او كومباتيبل مع كلشي. بي اس دي هذا بالنسبه بغيتي تصايب به بروجي فوتوشوب على قبل دي موديفيكاسيون من بعد فوتوشوب ماشي في لايت روم. تيف فيشي اللي فورما ديال مايكروسوفت اللي لا طاي ديالو كبيره بزاف ما كنخدمش بها، تري فليكسيبل مي كتشد ليسباس بزاف. بي ان جي احسن رابور كاين بين لا كومبريسيون وبين لا كاليتي ديال ليماج. دي ان جي سي ان فيشي بروت اللي تقدر دير لي تريتمون في فوتوشوب، اولا لو فيشي اوريجينال. انا الفيشي اوريجينال عندي ماشي جي بيج، الا شفتو هنا عندك اكستنسيون بوين بيف. بوين بيف هذه فورما بروبريتير ديال الاباري فوتو نيميريك اللي كنخدم بها. سي ان فيشي رو دونك فيشي اللي هو بروت ما فيه اوكان تريتمون اللي كدير لاباري. انا غنخليه جي بيج ما عندي غلط، وهنا كاليتي غنديرو في 70%. صافي هادو هما لي ريغلاج اللي كيهموني انا هنايا. تقدر تزيد من بعد فيليغران مثلا بغيتي تزيد سميتك كوبي رايت سامبل، تقدر دير مثلا كوبي رايت تكنو جاي باش ملي تبغي تحطها في شي بلاصه تبان بلي راه التصويره ديالك انت اللي مصيبه. بون هادشي نقدروا نبدلو لا بوليس ديالو هنايا بحال اي تريتمون دو تكست عادي. المهم هادشي كيبان ليا مزيان كافي. اون فا لو كريي اكسبورتي. هنا عندنا الفوق من بعد دو بروغريسيون. صافي ليكسبورطاسيون سالات سالينا دابا، دونك نقدروا نمشيو ديريكتومون لدوسيي مي زيماج. وي هو دابا الدوسي ديالنا، وهادي هي لا فوتو اللي صيبنا، هو الكوبي رايت اللي صيبنا. المهم جا معيق شويه مي سي جوست باش نوريكم، وهذه هي لا فوتو اللي خدمنا بها. المهم التوتوريال ديالنا كيسالي هنا. نتمنى من الله الحلقه تكون عجبتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في حلقه اخرى من تكنو جاي بشي توتوريال اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.